كان خص تكون عندي امي ولكن ما عنديش. يعني ايه، هذه في 53 كانت ثورة الملك والشعب، ولما الفرنسيس ولا الإدارة الفرنسية انفاو محمد الخامس والأسرة الملكية، فناض الشعب المغربي ينادي بعودة محمد الخامس بن يوسف إلى عرشه وبن عرفة إلى قبره، لأن كاين الصبوف مكانه بن عرفة. فبدا القرطاس surtout في الحي المحمدي اللي هو كان carrière centrale، وامي كانت مركباني هنا على الجنب ديالها بالحمال مشدود، وتضربها القرطاسه هنا وكتخرج لها من هذه الجهه، ماشي من الجهة ديالي انا. لو كان خرجت من هذه الجهة كنت انا ما نكونش معك الان. خرجت لها من الجهة من هنا وطاحت للارض، فبقيت تنبكي، الدم سخون احمر، كنغوت. امي صافي ما كايناش، ما كتهضر ما كتكلم، ما كايناش، وكنسمع غير الرصاص. بقينا مده حتى داك الدم ولا بحال الكبده، وبديت تلعب معاه، كنتلاهت انا بهذاك الدم وما عرفوش انا راه دم ديال امي ولا ما عرفوش. هاد الصورة بقات عندي انا في الخيال ديالي. شنو تقول دابا الجميعه المسكينيه هي الوالدة ديالك؟ كنت نقول لها بزاف الكلام، ولكن اللي كنت نعرف انني كنت عزيز عليها لان كنت عندها انا بوحدي. كتعرف الام اللي عندها غير ولد واحد يعني وتفقدات وفقداتني، يعني كبرت انا بلا ام. ولكن عندي مرات با، مرات با الله عمرها دار، مرأة رائعة. فقدان الأم في هذه الفترة هذه، يعني السن صغير، ما أثرش على الحياة ديالك؟ كان خص تكون عندي أمي ولكن ما عنديش. يعني لما كنشوف إنسان عنده أمو تنقول عنده كل شيء.